Cette émission vous est présentée par Mia Trading International, grossiste alimentaire spécialiste de produits ethniques. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ومرحبا بكم من جديد مباشرة من مطبخنا اللي عودناكم فيه وصفات طبيعية خفيفة اللي كنتمناو من عند الله يرقكم ويعجبكم. إذا بالنسبة للوصفة ديال اليوم اختارين لكم طبق رئيسي c'est-à-dire un plat principal اللي هو عبارة عن côtelettes poêlées aux noisettes d'agneau ب spaghettis de légumes. اذا بالنسبة للطبق ديالنا اليوم ان شاء الله العنصر الرئيسي فيه هو الغنمي، يعني les côtes d'agneau. ها هما راه كنشريو un carré d'agneau وكنديرو l'habillage، كنقادو كنحيدو ليه الشحمه والعظم وكنخرجو منه les côtelettes. Sinon راه ممكن تشريو عند الجزار مصايب مقاد. وبالنسبة لل noisettes d'agneau جبناها من ال carré، راه هي هادي هي ال noisette، حيدنا ليها العظم، ها هي كتبان لكم. وهاد البلاصة هادي راه هي filet d'agneau mignon، ها هي حنا غنديروها على شكل roulade d'agneau، غنجمعوها هكا، غندير لها une petite farce، غندير لها une petite farce هكا. La petite farce ديالنا غتشوفوها مناش كتكون ان شاء الله في وسط الحلقة، ونفرسيوها ونروليوها ان شاء الله، وغنشدوها ب les cure-dents راه عندنا، وكلشي غيتبويله في المقله، لا les côtes لا ال roulade. راه عندنا مقلة، شوية د الملحة، البزار، شوية زيت الزيتون، عاد كندخلوها للفران تكمل الطياب ديالها. اذا اللحم هضرنا عليه على بركة الله. بالنسبة لل garniture خدينا les légumes en spaghetti على شكل سباغيتي، خدينا ال carotte ها هو il est coupé en spaghetti خضر، وخدينا ال navet il est coupé en spaghetti حتى هو، وخدينا ال courgette حتى هي مقطعه en spaghetti. ولكم كامل الاختيار تستعملوا انواع اخرى ديال الخضرة بحال مثلا mangetout ولا l'haricot vert ولا l'asperge ولا les pousses de soja. يمكن تستعملوهم، راه هذه عبارة عن garniture un peu asiatique شوية اسيوية. اذا نكملوا الوصفة ديالنا اللي غنحتاج فيها كذلك جوج دروسات ديال الثومه محكوكين، وغنحتاجوا بالنسبة la persillade. La persillade هي اللي غتشوفوا الخلطة اللي غادي نديروا اللي غندهنوا بها les côtes ديالنا، وهي اللي غنديروا بها la farce la roulade. بالنسبة لهاد la persillade غادي نحتاجوا فيها ال moutarde de Dijon ها هي، وغنحتاجوا les grains de moutarde ولا la moutarde ancienne، وغنحتاجوا واحد ربطه تقريبا ديال المعدنوس مهشيه، وغنحتاجوا للتزيين la décoration في الاخر هاد les tomates cerises. غادي تشوفوا كيفاش غنديروهم ان شاء الله. غنقليوهم في العسل وغنبيكيوهم ب les cure-dents صغيور، فاش كيتقلاو في العسل كندوزوهم في الزنجلان وكيعطيو واحد الديكور زوين. كاين اللي كيعطيوهم في les tapas. اذا نكملوا الوصفة ديالنا هضرنا عليها. غنحتاجوا شوية ديال le romarin اللي هو اليزيل، شي حاجة لل décoration، شي حاجة غنديروها مع الحشوه ديال les côtes d'agneau. وغنحتاجوا هاد القطعة ديال الخيار واحد شوية كوك للتزيين. ومن بعد بالنسبة les épices غنحتاجوا ان شاء الله الملحة والبزار. ها الملحة عندنا، ها البزار عندنا. وبالنسبة للنكهه باش نكهوا اللحم ديالنا والخضر ديالنا غنحتاجوا واحد جوج معالق ديال زيت الزيتون وواحد الملعقه ديال زيت المائدة. اذا على بركة الله اول عملية غنديروها غادي نديرو الحشوه اللي هو une petite farce اللي هي عبارة عن la persillade. ها هي غنشوفوها كيفاش غنصايبوها. غناخدو شوية ديال الربيع ديال المعدنوس ماشي، ها هو. فاش كنسمعوا la persillade، يعني il y a du persil dedans، كاين ال persil. وغنضيفوا عليه شوية ديال الثومه ديالنا، ها هي. وغنضيفوا عليه شوية ديال زيت الزيتون وزيت المائده. درنا عليها شوية ديال زيت المائده. دابا نضيفوا عليها شوية ديال زيت الزيتون ونديروا شوية ديال الملحة وشوية ديال البزار. اذا البزار ديالنا هو une pincée de poivre هي. وغناخذوا شوية ديال الملحة كذلك هي، ولكن الملحة غير شوية لان غنديروا la moutarde en double، و la moutarde راه كنعرفوها كتكون مالحة بزاف. وناخذوا الموطارد ديالنا de Dijon، ها هي. ونضيفوا عليها شوية ديال ال moutarde ancienne، ها هي، يعني الخردل حبيبات. ونبدا نحرك في الخليط ديالي شوية بشوية باش تكون عندي une persillade، لانه هاد la persillade غادي ندير بها واحد la croûte بالنسبة les côtes وال roulade d'agneau، وغندير به une petite farce. ايوا راه كتبان ليا بحال une pâte، بحال شي عجينه. ها هي، نخلطو مزيان. Bon، la persillade ديالي ها هي واجدة عندي. اذا ال roulade ديالنا ناخذوها، غنحلوها وناخذوا السكين ديالنا باش نوجدوها. شوفوا الطريقة، هاد la roulade راه كاينه في ال carré d'agneau، كنحيدوها فين كنحيدو الضلعات، mais فيها واحد la partie فيها ال filet d'agneau، ها هو ال filet d'agneau، ها هو نقدر نحيدوه هكا. هذا هو le filet d'agneau، هو ألذ حاجة في الغلمي هو le filet d'agneau، كنسميوه le filet mignon لانه الغلمي عنده deux filets، البقري حتى هو عنده deux filets. اذا غنخليو هذا de côté، يقدر نديرو به الحشوه. غنجيو لهنايا غنحلو هاد la partie بحال الا حليتي une poche بالسكين، ها هي، باش نسرحها تولي plate عندي. نبلاطيها شوية، يقدر ندير نكوادريها شوية هكا pour faciliter la cuisson، ها هي. وكنضربها عاوتاني هكا، هي. ها la roulade ديالي واجدة. Donc هاد ال filet ديالو غنرجعو لبلاصتو فين حديدو، ها هو غنحطو هنا. اذا ناخذ la persillade ديالي اللي هي فيها 60 farce، فيها le persil، les deux moutardes، sel، poivre و الثومه. ناخذ شوية، ناخذ نختار la partie اللي غادي نروليه هكا باش تجيني سهلة. اذا ها la partie عندي واجدة، ها ال filet ديالي واجد، كنحطو هنايا. كناخذ هاد la partie راه يقدر نحيدو، نجيو نحيدو نليكاليزيو، نحيدو هاد la partie هكا باش نليكاليزيو بها اللحم ديالنا، يكون عندي قطعه صانيه مقاده. اذا غناخذو بالنسبة la persillade خصنا نردو البال ما نحطوهاش هنا، خصنا تقريبا نحطوها في le milieu هنا باش تجي دايرة. ها هي، ها هي la persillade ديالنا، ها هي واجدة. كنحبس هنا بداك الطرف ديال ال filet، ها هي واجدة، وكنبدا نرولي شوية عليها، ها هي كنرولي. كيكون عندي هاد l'excès باش ما يخرج ليا خصني نحيدو. Bon، هاد l'excès باش ما يخرج ليا كندير ليه هكا، كنحيدو، j'enlève l'excès، ها هو، وكندور. ها la roulade ديالي واجدة، محطوطة عندي واجدة. دابا خصني كيفاش غادي نشدها؟ كاينين عده طرق، حنا اختارينا ال cure-dent، ها هو. كنجيو كنحشيو ال cure-dent بلاصة اللحم شوية حتى تيخرج لينا من هنا، ها هو شد. نتبعوه الاخر نفس الشيء، ها هو، ونتبعوه الاخر et ainsi de suite. كاين اللي كيدير ليه la ficelle، كيفيسليه ب la ficelle، حنا درنا ليه les cure-dents باش نسهلوا عملية فاش غادي نحيدوها. اذا ها la roulade ديالي presque واجدة، ها هي. ها هي واجده. Bon, la roulade ديالي واجده. كنحيد l'excès ديال la farce، كنحطها في الجنب. بقاو لي هاد les côtes. هاد les côtes ما غندير لهم la persillade حتى كنسيديوهم في المقله. اذا على بركة الله، قبل ما نسيديو في المقله، اول حاجة غادي نديروها، on va démarrer la garniture. اذا la garniture غنديماريوها ان شاء الله بهذه الطريقه. غنشوفوا، غنديروا شوية ديال زيت الزيتون ونخلطها بشوية زيت العود، كنكوها بها، ولكن علاش درنا زيت الزيتون ودرنا عاوناها بالزيت؟ باش ما تحرق لنا زيت الزيتون، لانه هاد الخضر كيبغيو شوية الطياب. Voilà، هادي غنحتاجها ندهن بها les côtes ديالي و la roulade. اذا نشعلوا العافية ديالنا على المقله ديالنا. اذا ها la poêle ديالي فاش غندير les légumes en spaghetti، وها la poêle فاش غادي نماركي les côtes ديالي. اذا المقله ديال les côtes ندير فيها الزيت شويه، هي هادي ما نديرش فيها زيت الزيتون لانه les côtes غيشدوا ليا الطياب شويه. الا شدوا ليا الطياب يعني غتحرق ليا زيت العود. اذا دير غير شوية ديال الزيت ونخليها تسخن شوية في انتظار نلوحو les légumes ديالنا. ها هما، قربوهم حدانا. ها les légumes ديالنا والثومه ديالنا اللي غادي نحتاجو والملحه والبزار. في انتظار تسخن المقله ديالنا نلوحو الخضر ديالنا ونجدو الطاوه ديالنا. غنحطوها حدينا، هي فاش غندخلو les côtes للفران، لانه غير غادي غير يتسيزاو ويدخلوا يكملوا حتى بالفران. اذا على بركة الله، ها الزيت ديالنا سخنات، غنبداو بالخيزو، نلوحوه هو الاول. ونصوطيو شوية بشويه، نخليوه شوية حتى يطيح، لانه فاش غيطيح كيشد شوية هو الطياب. عاد كنتبعوا ليه اللفت، وفي اخر لحظة كنزيدوا عليه ال courgette. اذا نضيفوا عليه اللفت ديالنا، وفي نفس الوقت نحاول ما امكن نسيزي la roulade d'agneau ديالي. هاد la roulade خصها نحطوها minutieusement في المقله، نحطوها شويه. حنا الهدف ديالنا هو غير تماركا، غير تسيزا، اما الطياب راه غادي تكملوا في الفران. ونخلطوا الخضر ديالنا. هادو راه كنحطوهم à cru، كيكونوا خضرين، كنحطوهم كيطيبوا خضرين، وفي الاخير نضيفوا عليهم ال courgette ديالنا. ها هي. ونخلطوا الخليط كامل. Voilà، ونقلبوا la roulade d'agneau ديالنا، نقلبوها لجهة اخرى. كنحاولوا نشدوا هاد la roulade مزيان، كنشدها كنقلب لجهة اخرى، هي ونخليها شوية عليها تطيب على خاطرها. وهنا نحرك les légumes ديالي. بالنسبة لهاد la garniture راه ما خصهاش تكون طيبة بزاف، خص تبقى croquante، لانه غنديرو بها واحد le nid، خصها تبقى croquante. Voilà. Bon، نضيفو عليها شوية د الملحة والبزار. الابزار ديالنا وشوية ديال الملحة. وشوية ديال الربيع، ال persil haché. ها هو ال persil haché ديالنا، ها هو le persil كندرقوا عليه. Voilà، ونبداو عاوتاني ن sauter من جديد ونحركو شوية. Voilà، راه هادو les légumes en spaghetti كيتكالو croquants. اذا ها الخضر ديالي نقصها العافية، ونشوفوا الكاري ديالي ها هو تيزا. دابا غادي نوجد la plaque à rôtir فاش غادي يدخل الفران. نزيدها شوية، راه هي voilà، نزيدها شوية ونهز الكاري ديالي اللي هو ال roulade d'agneau نحطو هنا. في نفس الوقت نسيزي les côtes اللي بقاو عاد ندير لهم la persillade. اذا ها les côtes ديالي ما غندير لهم لا ملحة لا بزر لا والو، لانه في الاخر غندير لهم la persillade. اذا ها les côtes ديالي غادي غير يتسيزاو شوية، حنا ما بغيناهمش يطيبوا، غادي غير يتسيزاو باش يلقاو فين يشدوا. Voilà، ونهزو la persillade ديالنا من جديد. Voilà، l'essentiel هو انه on va juste les saisir، لانه غادي يكملوا الطياب ديالنا في الفران ونطفيو عليهم العافية. La garniture ديالي ها هي راه واجدة، نطفي عليها حتى هي العافية، ها هي، ونخليها de côté. ونهز les côtes ديالي نحطهم sur une assiette باش ندير لهم la persillade ديالهم. اذا ها les côtes ديالي دابا بقى ليا ندير لهم la persillade. بالنسبة la persillade les côtes غنديرها غنستعمل le pinceau، نستعمل juste le pinceau وغنستفها شوية مع ال carré d'agneau. وناخذ اخرى الثانية نفس العملية، كنحطها فوق الشحمه في هذه البلاصة، هي يعني ce sont des côtes en croûte d'herbes ولا en persillade. ها هي راه واجدة، ها هي كتشوفوها، ها la côte واجدة. عندنا une croûte de persillade كنحطوها حتى هي minutieusement فوق ال carré. وبقات لينا في ال côté الاخرانية نفس العملية، كناخذ le pinceau ديالنا كنديرو به une croûte، ها هي راه فاش غنحطوها في الفران ما غاديش نحركوها هكا، on va la poser minutieusement et doucement doucement. ها هي راه هكا غطيب دابا في الفران، راه ما غنزيدو عليها حتى شي حاجة، ما غنحركوها ما والو. اذا في انتظار ندخلها الفران، راه الفران عندنا il doit être chauffé، خصو يكون سخون 180 درجه d'avance لمدة واحد 25 ولا 20 دقيقة. اذا على بركة الله ندخلوا la roulade d'agneau ديالنا و les côtes ديالنا للفران، راه هو شاع، ونتسنى واحد 20 دقيقة على ما يجد. اذا على بركة الله نديرو شوية د العسل في المقله ديالنا ونشعلوا عليه باش نكراميليزيو les tomates cerises. اذا ها هي المقله ديالنا غنشعلوا عليها، ها العسل غنديروه في المقله يسخن. هو شوية on va le caraméliser، ومن بعد نوجد les cure-dents ات ديالي. راه عندي les cure-dents ديالي، الطريقة راه سهلة جدا. كنشدو ال cure-dent كنغطسوه في وسط tomates cerises، ها هي. كناخد شي tomates cerises، ولكن على اساس la tomate cerise تكون قاصحة شاده مزيان كيشد فيها ال cure-dent. نفس العملية ها هي نعاودوها، ها هي. ناخذ واحد 6 د الحبات تقريبا، ها هما. العملية راه ساهله، غير خصنا نختاروا la tomate cerise تكون قاصحة شاده مزيان باش الا وصلت لينا العسل. ما تحرقش. Bon، كنسخنوا العسل مزيان حتى تيسخن. وكنقربوا الزنجلان ديالنا حدانا حتى تيسخن. ها هو العسل راه سخن. كنهز انتيج هاد الطريقة سهلة جدا. كنطفي على العسل ديالي ونردوا البال مع العسل، راه الا تحرق العسل كيولي خطر شوية. كنغطسو الزنجلان ديالي وكياخذ هذا الشكل. ها هو كنحطوه حتى الاخر عاد تنخدمو به. ها هو نفس ال décoration سميتو ce sont des parapluies، كنقول لهم les parapluies de tomates cerises au sésame. هما فاش غنحطوهم في الطبسيل في التزيين باش ما كيبرد العسل كيلصق الزنجلان مع la tomate cerise. نفس العملية نكررها على بعض الحبيبات ديالي. والعسل كنديرو واحد الكمية قليله، ها هي هو باش غنزين الطبق في الاخر فوق les garnitures. اذا ستة les brochettes ديالنا هما، حطينا وحده نزيدوها ماشي مشكل. اذا ها هما ستة les tiges ديالنا واجدين. En attendant يطيب الكاري ديالنا بقات لينا عملية la présentation et le dressage. وغادي ندير واحد andouillou، هاد الخيارة غنخدم منها واحد andouillou اللي غنبليكيو. راه سبق لينا درنا d'andouillou، les andouillous. كنشد الموس كندير des incisions dedans. ها هو شوية بشوية minutieusement et harmonieusement باش ما يتهرسش ليا d'andouillou ديالي. اذا هاد andouillou ديالي كناخذ واحد ولا جوج، كناخذ واحد كنهز واحد tomate cerise كنبيكيها فيه، كنخليها حتى لاخر لحظة للتزيين. وكناخذ واحد العريش هكا كنخليه للتزيين في الاخر. اذا بعد مرور 20 دقيقة على les côtes ديالنا اللي دخلنا الفران راه يكونوا دابا طيبين، نخرجوهم ونبداو في ال dressage ان شاء الله. يا هما بين ها les côtes ديالنا واجدين، ناخذوهم نحطوهم في واحد الصحن. هما ناخذوا ال roulade d'agneau ديالنا ها هي نحطوها في الصحن، و les côtes هما واجدين، و la côte الاخرانية. دابا غادي نبداو ال dressage ديال la garniture هي الاولانية. نحيدو التزيين حتى لاخر لحظة ونحطو ال garniture ديالنا ها هي، غنحطوها sous forme d'un nid تكون شاده في le milieu. راه هادو ce sont des légumes croquants، راه ما كيكونوش طايبين بزاف، ils sont croquants. وناخدو اوراق اللي هما les pétales ولا les tomates cerises décoration، وناخدو la roulade ديالنا نديبيكيوها، نحيدو منها هاد les tiges en bois شوية، راهما ساهلين يتحيدوا شوية هما. وناخدو السكين ديالنا ها هو ونقطعو la roulade. d'agneau ديالنا. هي هاي l'agneau، les filets ديالو و les côtes ديالو خصهم يتكالو presque bien saignants à point، لانه les modes de cuisson كاينين، les stades de cuisson كاين bleu، saignant à point، bien cuit. ولكن العلمي من الاحسن ال filets و les côtes يتكالو bien saignants و à point، يعني باقي فيهم شوية ديال les traces ديال الدم. هما كنقطعو ها les roulades ديالي، ها هما واجدين. كنجي كنحط واحد la roulade، كنهز واحد la côte d'agneau ديالي كنحطها حداه، وكنهز une autre roulade اخرانيه كنحطها حداه، وكنهز une autre côte d'agneau كنحطها حداه. هذه هي la ration alimentaire، ما نزيد عليه حتى شي حاجه، لانه la ration alimentaire ديال l'individu اللي يحتاج جسد الانسان ما خصهاش تفوت 220 غرام. Le reste on peut le dresser d'autres choses. ها هو، ولكن كيبقى ليا هاد le jus هذا ما خصنيش نضيعو. ها هو هذا c'est un jus كنديرو في les côtes ديالي. Bon، بالنسبة le dressage il est presque fini. بقات ليا غندير une autre décoration، شوية ديال العسل. غناخذ شوية ديال العسل، ها هو، ندير به une trace لانه راه عنده واحد le goût aigre-doux. ها هو كندير هكا وكنجر فوق l'assiette ديالي، وبقاو ليا هادو ديالي ندريسيهم. راه اختارينا هاد الحبة ها هي، وبقات عندنا هاد la tomate cerise واحد جوجات. كنجي لهنا الوسط كندير un pic، وكنحاول ما امكن يبقاو les côtes ديالي واقفين. وعندنا une branche de la marjolaine، ها هي، كنختار une branche de marjolaine ما تكونش كبيرة بزاف، كنحطها في الوسط. اذا الشكل النهائي ديال التقديم ديال الوصفة ديال اليوم ها هي، شفناها، ها هي كلشي قدامنا. اذا اعزائي المشاهدين، هذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديالنا اللي سميناه حنا les côtes d'agneau et spaghettis de légumes. غير حنا استغلينا داك ال carré d'agneau فاش خديناه، حيدنا منه les côtes اللي هما هاد الجوجات، وديك la partie اللي فيها ال filet ما بغيناش نضيعوها، شديناها وروليناها ودرنا لها une farce، la même farce اللي فيها une persillade اللي هي la base ديالها moutarde ancienne، moutarde de Dijon، persil، l'ail وشوية ديال زيت الزيتون، وخلطناه وفرطيناه به. نتمناو ان شاء الله يروقكم هذا الطبق وينال الاعجاب ديالكم. راه ساهل، ما فيه حتى شي حاجة ديال التحضير كثيرة ولا شي جهد، وال tagliatelle ولا spaghettis de légumes راه باينه، légumes بقاو croquants. والسلام عليكم والى حلقة قادمة ان شاء الله. Cette émission vous est présentée par Mia Trading International, grossiste alimentaire spécialiste de produits ethniques.